اشترك في القناة وحط لايك ولن تندم. حاس حالي فايت بحرب أنا. نعم يا عزيزي، إنها الحرب، مستحيل أن أضحك. السلام عليكم، مرحبا حبايبي، إن شاء الله تكونوا بخير. واليوم رجعت لكم بفيديو مختلف. الفيديو اليوم مستحيل أضحك. اليوم رح نشوف فيديوهات مضحكة بس، ولكن مستحيل أضحك. ليش مستحيل أضحك؟ لأنه القصة صاير فيها فليفلة، بس صار فيها القصة فليفلة مستحيل أضحك. إذا ضحكت رح آكل فليفلة. مجهز حالي يعني، مجهز المي، مجهز وضعي كله. قبل ما نبدأ هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا وتفعلوا زر الجرس، وغير هيك رابط انستغرامي بالوصف. اللي بيضحكني بيبعث لي فيديوهات بيضحكني رح اربحه 50 دولار. جاهزين؟ فلنبدأ. وهذا سبب تطور الدوري ما شاء الله يعني. مستحيل اضحك، ما يضحك. اللي بعده. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, bless, preserve and keep us. مستحيل ان اضحك. ضحكت. مستحيل ان اضحك. يا ربي من اولها بسم الله. حد حد لك حد. لك أربعة دخلوا مسبح، تعرفون مسبح؟ وكلهم بخلاء، فتحدوا بعض، اللي يطلع الأول العشاء عليه، ما طلعوا إلى الآن. مستحيل أن أضحك. Hello هنهار، bonjour، merci. ما يضحك. ولا معه، شو معه ما معه؟ لا معه ما معه، من ناحية معه ما معه، بس معه معه بصير معه. طول عمرك بتجيب اللي معه، ليش جبتي الا اللي ما معه؟ معناتها نروح معه وبس يصير معه تعال معه. اسمعوا اسمعوا اسمعوا، وبلكي ما صار معه. إيه الله معك ومعه، تروحي معه؟ لك أنا ليش عم بضحك؟ ليش؟ ليش عم بضحك؟ بسم الله يا ويلي. ريحتها، ريحة، ريحتها يا شباب، ريحتها، ريحتها. حدي حدي، خلينا نكمل. ما ما لا برضه ما تطلع الجعر هاي زي شلبي هيك. ما ايوه زبطت. اخ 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 لك انا مستحيل ان اضحك. ما ضحكت. ايوه ما ضحكت، لا ما ضحكت، ما ضحكت. No no no. الله يسامحه رفيق مطبق للفيديو. أوه يا ربي يا ربي، أوه صارت طلعي نفسي من الحد. سامحوني سامحوني هالمرة كل والله سامحوني. شوف صغيرة. كان يصلي. ما بضحك ما بضحك. راحت. ما اقدر اكتبها حتى لو حاولت. حاول تهجى. عادي، الكلب مع البنات، الكلب مع الشباب. لك لا لا لك لا لا. تحدي ولازم نخوضه. العافية. متجوز حضرتك؟ طبعا متجوز مرة. متجوز مرة؟ متجوز مرة. شو حاب تتجوز زلمة؟ طبعا هي جارتنا متجوزة زلمة. طيب انت اللي متجوز يعني؟ لا ستي، متجوز ومطلق. الأولى طلقتها عشان ما بتخلف، والثانية هي طلقتني عشان أنا ما بخلف، والثالثة؟ أخذتها بأولادها. بتدخن أنت؟ بدخن والله. شو نوع دخانك؟ والله مش شرط، شو ما بدخنوا أصحابي بدخن. والله من آخر فترة صار صدري يوجعني من الدخان، وزدت أتعب بالشغل فتركته. تركت الدخان؟ لا، تركت الشغل. لا إله إلا الله. السلام عليكم. اوف، واخيرا خلص الفيديو، ارتحت. وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى الفيديو ينال اعجابكم. من كتر الحد ما عاد فيني. رابط انستغرام بالوصف، اللي بضحكني له 50 دولار. السلام عليكم.